بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ الانعام جو ہم سبقاً پڑھ رہے ہیں، رکوع نمبر 9 سورۃ الانعام کا پچھلے لیکچر ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب ہم سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 10 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس میں شامل ہو جائیے پڑھنے میں۔ رکوع نمبر 10 شروع ہو رہا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَتِلْكَ حُجَّتُنَا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إبراهيم على قومه آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم۔
यहां से दोबारा देखिए, وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له ووهبنا له إسحاق إسحاق ويعقوب ويعقوب كلا هدينا كلا هدينا ونوحا هدينا ونوحا هدينا من قبل من قبل ومن ذريته ومن ذريته داوود داوود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك وكذلك نجزي المحسنين نجزي المحسنين
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. यहां से मैं दोबारा पढ़ रहा हूं, आप जरा गौर कीजिएगा सामीन। ववहबना लहू इसहाक व याकूब कुल्लन हदैना ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
ذلك هدى الله هدى الله يهدي به من يشاء من عباده من عباده ولو أشركوا ولو أشركوا لحبط لحبط عنهم ما كانوا عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والحكم والنبوة والنبوة فإن يكفر بها فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها فقد وكلنا بها قوما ليسوا قوما ليسوا بها بكافرين
فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. सामिईन मोहतरम, सूरतुल अनआम के 10 रुकू हमने मुकम्मल कर लिए हैं। अब इंशाअल्लाहुल अजीज रुकू नंबर 11 अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको अच्छे तरीके से सुनेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.